الله اكبر. هذه في الدخلة تاع سيدي عبد العزيز. سيدو طيب التيوه. تمسخر خلو. شو كيف تاكل في الشجر، شوف كيف راح تاكل الشجر، شو كيف راهي تاكل الشجر. يا ربي يفضاها هذه. قاعد يلعب الاخر ما مو حال تشعل واحد هذه، شعلوه. شو الشجر، شوف. شفتها كيف بدات؟ شوف الشجر، شوف. دوك تروح كامل، دوك تروح كامل. وهذه ما يقدروا لهاش، هذه ما محال في الجبل. وش بيه صعيبة، وين طلع كاميون ما يقدرش يطلع. ماشي هي شو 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 كشعل، شو هاي نتحركوا، بدات ترجع لهنا. هاي جبل complet شاعله. تا خويا كيف تاكل في الشجر؟ هو الريح، parce que الريح على بالك هكذا ماهيش ساهله باه تطفى.